السلام ديالي، مرحبا بكم على القناه. اول حاجه بغيت نقول لكم مبروك عواشركم، تدخل عليكم الصحه بالسلامه وباش ما تمنيتو راه الجوج. وتمشيت خرجت نتمشى شويه وقلت نمشي ندير لكم واحد الجوله في اكسيون كما العاده، سورتو انني باغيه واحد البلاطو مازال ما طحتش فيه، جيسبر انني نلقاه وصافي. غادي ندخل ان شاء الله ونصور لكم الجديد، بقاو معايا. حاجه هنايا في لي بروموسيون دايرين هاد الشميعات بارفومي 99 سنتيم، دايرينهم اون بروموسيون. كحله الريحه ديالها زوينه احسن من هادي. دايرين هاد لو تي كوفري اللي فيه الشميعه والديفيوزور واللي داير 3.95€. كاينه الزرق وكاينه الخضر هكا باش تعطيوهاكم كادو. كادر ابور بايتي كاينه في الدوغي كاينه في لارجونتي، دايرين 1.99€. هذا الدوغي جونتي. جابوا هاد لي ديكوراسيون ديال ليفير هكا، راهم ديال تقالين هكا في هذا اللون هذا، في النحاسي، في في الدوغي، في الاورانج، في الحميمر، في الورق ديال الشجر هكا. ديروا بهم شي كومبوزيسيون سور لا طابل. جابوا هادو ميلونج ديكو دوتون، هادو ها هما شكل اخر. المهم كاينين في اللوينات. نوريكم هادو عاودوا حطوهم فيهم 3 ب 4.99€. كاينه في لارجونتي وكاينه في الدوغي. دي بليد ا فرانش 180 في 120. كاينه في هذا اللون هذا بكري، وكاينه في هذا الخضر، وكاينه في البلون كاسيلور وفي البيج 8.95€. فيه هكا لي فرانش. تي غلوب اللي داير 2.69€. هذا اللي كبير 2.99€. هو غادي يبان لكم مفتوح هنايا مره هكا. في الدوغي السيبور في الكحل 13.95€. هادو في الابيض 3.99€. بواط 3.95€. بواط دو رونجمون بايتي 30 في 24 ب 13. هنا بانت لي غير وحيده في الغوز. ليطاجير هادو دغيا كيطيرو 9.95€. نورمالمون كاينه في الكحل وفي الابيض. و السلل كاين هاد الموديلات في الدوغي زوينين، وكاينه هادو ديال هاد لي بلاطو 3.99€ اللي عندهم السيبور. كاينه في الابيض وكاينه في لارجونتي. كاينه هاد الموديل ديال لومبادير ولا لومب دو تابل دو شوفي اللي داير 8.95€. كاينه غير الابيض. هذا الموديل ب 6.95€ دو بيرو، وهذا ديال طابل دو هذا هو ديال البيرو. فيه هذيك الجهه في الدوغي داير 8.95€، وهذا 6.95€. هاد لي لومب دو طابل 7.49€. هذه ب 14.95€. هذه كاينه في لارجونتي في لو دوغي، وكاينه هذا الموديل ب 4.99€. الساعه هذه ملي ما شفتها هكا في الكحل سورلوج ميغال اللي كيلصقوا في الحيط 2.95€. كاينه هذه في الكحل وكاينه هذا الموديل هذا في لارجونتي، غير كتلصقوها في الميغ ديالكم. الموديل هذا ديال لانتيرن هكا ليد، كاينه في الكري وكاينه في هذا اللون هذا، كديروا لها الحجر وكتشعل. وعاودوا رجعوا جابوا هادو كاين فيهم بزاف ديال هكا لي سونتور 2.15€ ديال الزاج. وكاينين هادو 4.99€. كاين هذا الموديل هادو، كاين هادو 2.49€. كديروا الشميعه هنايا سيبور كحل وهذا في الدوغي. كاينه هاد البير نويل في سكوتر 2.84€. وكاينين هادو هاد لي شوندوليي 2.44€. كديروا فيه هنا شميعه. ديما كيحطوهم في هاد البيريود ديال نويل زوينين. هادو الكاليتي ديالهم واعره، راه كاينه بحالهم في ميزون دو موند. هنا دايرين 1.99€. وبالنسبه للبنات اللي كيسولوني على الشمع، كاينين هادو اللي كديروا في شوندوليي، كاينه في الكحل وكاينه في الكري وكاينه في الدوغي دايرين 1.72€. جابوا هادو لي مول كاري 4.44€ هكا. الموديل كنت وريته لكم 2.82€. انا جاني صغير رجعته. البراوني هذا 2.99€. هذا راه ثقيل. كاينه هذا الموديل هذا مستطيل
5.99. وكاينين هادو 3.29 هكا الدجاج ميم بور لو غراتان. وكاينه في هاد الستيل هذا في هاد الكري. هنا كاع لي مول اللي عندهم كاين هادو، كاين وحدين اخرين بهذا الشكل هذا لي مولا طاخت 3.49 30 سنتيمتر. كوتي كويزين ما كاينش شي حاجه جديده فريمون، داكشي اللي وريتكم اخر مره هو اللي كاين. لي فيغين راهم موجودين هاد الوقيته هادي، مع دابا لي فيت ديال الفان داني كيقربوا كيحطوا داكشي اطيم، كيحطوا بزاف لا فيسيل، كلشي عامر. بيتيت نوفوتي في هاد لي بو ابروفيزيون دايرين 74 سنتيم ولا 56 سنتيم. كاين عندهم هاد الراس في الالوان، في الزرق في الخضيضر هكا، اولا في الاحمر اولا في البلو سيال. هادو اللي كيتسدوا مزيان، غير هما ماشي كبار. بحال هذا في الاحمر عجبني. تسولوني ها هما راهم كاينين. وهنايا هادو راهم باقيين هنا ديال لي زيبيس 3.99 الصراحه صدقات زوينه، انا عجبتني. ايطاجير هادي ديال لا سال دو بان 3.49 كتلصق غير بسيستم فونتوز. ها هما هنايا جابوا هاد المعطر ديال الجو ديال ايرويك داير 1.29. كاينه هذا تي انفوزي موندارين، وكاينه هذا ديال لافوند، الريحه فيه زوينه. هذا كناخذهم من هنا، ما كيكونوش هاد لي غام هادو في الكروند سورفاس وما غاليينش وكتصدق فيهم الريحه زوينه بزاف، فكنصحكم انكم تاخذوهم لا لقيتوهم. كاين حتى هاد الشكل هذا هادو جدادين 1.42. هذا ديال القرفه والتفاح هكا لهاد الوقيته هادي، وهذا حتى هو ديال لافوند. لكم واعر اربيك، هاد الغوز هذا فيه ريحه زوينه كيدير 1.09. كاينه حتى ديال السيترون دغيا كيطير هذا. والسيف هو هذا البنات، هذا واعر 1.29. كاينه ديال السيترون، كاينه لوريجينال. لاسبيراتور بالي ما داير 23.95. هذا اللي حداه 29.95، وهذا 59.98. هاد لي لانجيت ميكروفيبر ديال الارض دايرين 99 سنتيم. هادو بوغ بارفومي الحوايج هكا في البلاكار، شي بلاكار عندكم دايرين 79 سنتيم، نو 98 سنتيم بور لارموار. وديال لا ماشين ديال لاسبيراتور دايره 79 سنتيم. هذا ديال لاسبيراتور 79 سنتيم. كديروا في لاسبيراتور باش يعطي فيها ريحه زوينه. وهذا ديال لارموار. هذه الغوشارج، كاين دي غوشارج. هاد لي ساك دو رونجمون بحال هكا داير 4.95. ساك دو رونجمون بلوس بوش سو فيد، فيها 80 في 38 في 90. هما كاينين هنا. على البلاصه ديال الورق اللاصق هو هذا كاين هنا 1.39 فيه 45 في 250. كاينين فيهم الاشكال، ولكن الاغلبيه اللي معروفين هذا الكري. وكاينه الافي مغربي، هذا بحال ستيل باركي ولا الخشب. وهادو لي زونتي ديرابون اللي كنديرو في البلاكارات داير 2.69. بورت سيرفييت 1.54 كيتعلقوا هكا في الباب. وهادو كيكونوا دائما. هذا الموديل هذا كاين هادو اكستنسيبل، عاد قريتها دابا. هادو ديال النشار في 15 متر داير 2.99. ما عرفتش واش صحاحين ولا لا، بغيت ناخذو. عجبني داير 16.95. جو بونس غادي نتاكد من الثمن. الموديل هذا 18.95 حتى هذا زوين، ما غاديش يبان لكم مع الضو. الشكل هذا 18.95 حتى هو دو بلاص. لا ميزون غيف هذا حتى هو زوين، داخل فيه شويه ديال لو جون. الموديل هذا اون فلانيل داير ما عقلتش منين هزيتو 16.95 يمكن 16.95. بوندو ديال الشعر دايرين 1.99. غادي نحاول دايرين بحال هكا هذا وهذا اللون الكحل 1.99.
كاب هادو دايرين 6.95€. كاين هاد الشكل هذا فيهم طاي وحده. هاد لي بوني هادو بالنسبه لهكا البنيوتات باقا شويه فيه، حتى الكبار يديروهم فيهم هكا دي بيرل. ما عرفتش واش كاينه في اللوينات، كاينه هكا سامبل في هاد اللعيبه هنايا. وكاين هاد لي كاب هادو زوينين. الستيل هذا هاد الكاشكول رطاب هذا 4.99€. كاينه فيه الالوان اللي يبانوا لكم هنا، وهذا الشيء راه مرون. كاينه هاد الماغون، شوفوا هاد لي شارب عاوتاني 4.99€. هنا الكونسيلر ديال نيكس داير 2.49€. لو فون دو تان ديال ماكس فاكتور 3.95€. كاين هاد لو كوفري هذا، جو بونس كو سي اون اودو تواليت ديال الرجال، دايره 7.49€. الكوفري اللي فيه 6 ديال لي مينياتور ديال لي بارفان داير 4.95€. ديال الرجلين ديال لافوكا ديال نوا د كوكو ب 84 سنتيم. كاين هاد الكريم نيفيا 1.95€. هادي سي اون نوفوتي، وهذه اللي حداها 76 سنتيم ديال العسل. كاين هذا صابون بور لي مان 1.49€. باكاجينغ ديالو زوين بزاف، القرعه ديالو فريمون زوينه. هذا الديتاي هذا بالدوغي بور لو كور اللي دايرينو في هاد اللعيبه هادي ابومب 1.69€. جيل دوش ديال الخزامه داير 98 سنتيم. كريم بور لافي لو كور 1.79€. جيل دوش 88 سنتيم. كاين هذا 1.49€ ديال لو بوتي مارسيي. شوكولا جايبين هادو على شكل كاب كيك دي بتي شوكولا دايرين 1.99€. هادو هادو زوينين، شوكولا نوار هكا مع القهوه. كاين البوتي فورمال اللي داير 1.75€ والكبار 3.49€. كاينه هادو 1.29€. ثاني ديال الكوك 1.69€ هاد لابواط. لا شيبس 1.69€. البواط 650 غرام فيها ديال سيليبراسيون 8.95€. هو الجديد ضرب صدوره ما كانوش حاطينه في الاول، داير 4.99€. جوج الاخرين اللي بقاو هزيتهم جو بونس غادي ناخذو. نوريكم الشكل ديالو مزيان داير هكا. كازا اخر تلقاوه بثمن غالي 4.99€، يعني صابوا لكم. حتى هما يلا حطوهم. كاينه هاد لي فيغ كولوري 57 سنتيم هكا، كديروا فيه شميعه من الداخل. هذا في الدوغي. كاينين هادو ابايات شميعه هادي عاد جابوها ب 4.99€ في الدوغي. واغ اليغون 4.99€، 40 في 50. كاينه في هذا اللون وكاينه في الكحل. خلاص 8.49€. هذا فيه 40 في 50 حتى هو. كاينه في لو نوار وكاينه في لارجونتي. وهاد لي زيتاجير ديال الحديد كاينه نورمالمون في البيض وفي الكحل وفي الدوري دايرين 2.98€، ولكن راهم ما كبارينش، فيهم 45 في 7 في 4 هكا. كيجيو بحال هكا ديروا فيهم دي كادر اولا ديروا فيهم لي فيرني، ديروا فيهم لي بلاطو في الكوزينه على حسب الستيل ديال الكوزينه اللي عندكم. ديروا فيهم شي كتابه ولا سيتاسيون معاهم الحروف ها هما في اون ميتال، والكحله الحروف ديالها دوغي هاكا. دو فلور امبريمي هاد الصغيور 99 سنتيم هكا اون سيراميك. كاينه في الابيض كاينه في الخضيضر، المهم كاينه في الالوان. والكبير ديالو 1.89€. زوينين الصراحه، الكاليتي ديالهم زوينه. هادو هاد الشكل هذا 1.89€. حتى هو فيه الكري فيه اللوينات على حسب اللوينات اللي بغيتو نتوما.
غادي نسد لا فيديو هنا. كنتمنى الجوله ديال اليوم تعجبكم، وشجعوني كما العاده بلي لايك ديالكم وبلي بارطاج، وكنقول لكم الى الفيديو القادم ان شاء الله، وبسلام عليكم.